مختلف جامعات العالم. لبنان عنده الموارد البشريه انه يفوت بعصر التكنولوجيا الذكيه، ما ناقصه شيء، اللي ناقصه لمراكز الابحاث، يعني اول شيء لازم معاه مراكز الابحاث، ثاني شيء الدعم المادي لمراكز الابحاث منه كثير قوي، ثالث شيء الابحاث اللي بتنتج بس ما بتوصل لصاحب القرار، رابع شيء طرق التعليم بالجامعات بعده بدائي شوي بالنسبه لباقي المحلات. اليوم عم يحكوا مثلا بالغرفه الذكيه ثالثه سمارت هوم 3.0، هودي الغرف الذكيه شغلتها بتساعد الانسان ليستعمل كل قدراته بسرعه. فعالية المؤتمر عالجت عدة أبحاث من بينها تحديات صناعة الإعلام اللبناني المرئي والمسموع ومحتواه الرقمي في ظل اقتصاد المعرفة. صحيح أن الذكاء الاصطناعي مادة علمية بحتة، إلا أنه لم يعد هناك من مفر لدخوله في كل المجالات الحياتية، ومن المتوقع أن تؤدي بمصير البشرية إلى عالم مشغول. المؤتمر عن الذكاء الاصطناعي بينعقد بأهم جامعات فرنسا. عدد مشاركين من الباحثين اللبنانيين يفوق النصف من المشاركين. هيدا بنفس الوقت خسارة كبيرة للبنان، لأنه بتهجر قوات لتخدم شعوب ثانية مناطق بعيدة عن لبنان بدل خدمة لبنان والمساهمة بتطويره. لا عن زاكية تحت أخذوا مني. والبنية التحتية والبنية التعليمية بلبنان. بكرة يجوا زاكية دخلك أبو عبد وجاب لك الدينامو بعته. لا يزال بلدنا يعاني فيه من تأمين الإنترنت لمواطنيه. إذا قال لك إيه بعته، قال لك بعته هالقد، قال له أوكي، كل يوم بدون ما تحكي شيء يعني، إذا قال لي. مجانيا عبر الواتساب. أوكي. الصفحة اليومية مع زميل عماد أبي حكى. بداية أخبارنا الرياضية رح نبلشها مع كرة السلة وتحديدا مع نادي الشمال. إذا هالبطارية مكفولة وبيقدر يجيب حاجة ليش ندفع حقها يعني. وصل لمطار رفيق الحريري الدولي فريق الشانفيل المدني يلي كان أحرز لقب بطولة دوري أبو ظبي الدولية السنوية لكرة السلة بعد فوزه على فريق الشارقة الإماراتي بفارق 15 نقطة وبنتيجة 109-94 بالمباراة النهائية. شارك قائد الفريق المضيف الإماراتي بحضور سفير لبنان بالإمارات فؤاد دندن، رئيس مجلس إدارة نادي بنياس اللواء أحمد ناصر الرئيسي، رئيس نادي الشمال ورئيس البعثة رئيس لجنة كرة السلة بالنادي البيروتي إبراهيم المنسى وعدد من الشخصيات الرياضية. يشار إلى أنه نادي الشانفيل كان سجل العلامة الكاملة بالبطولة عندما حقق 4 انتصارات متتالية على كل من بنياس الجزيرة بهدل شوي صار بحقك إذا مقبولة بهدل يعني. نادي الشانفيل قدم بهالبطولة أداء قوي وأظن أنه رح يكون منافس شرس بالبطولة هالموسم بالدوري اللبناني. طيب ليك على كل حال خلص ما بدي شارع يكون ضل نحكي، بكره إذا البطارية تعطيني خبر أنا بحكيه من هون، فاهمة؟ للمرة الثالثة على التوالي والسادسة بمسيرته. توصل بطولة العالم للفورمولا 1 إلى المرحلة 19 مع إقامة جائزة الولايات المتحدة الكبرى، حيث هناك احتمال كبير لحسب لويس هاملتون للقب العالمي وإنهاء الأمور قبل مرحلتين على نهاية البطولة. وبيتصدر البريطاني الترتيب العام للسائقين بفارق على كل حال على بكره نشوف شو بدك سامع واعطيني خبر. اللي يعتبر حسابيا السائق الوحيد القادر على حرمان هاملتون من الوقوف على بعد لقب واحد فقط من الرقم القياسي الامريكي والاسطوره الالماني ميكايل شوماخر. وبيحتاج هاملتون للحصول على 4 نقاط فقط لحسم اللقب في حال عدم فوز بوتاس بالمركز الاول. اما الاحتمال الثاني فهو في حال انهى السباق بين الثمان الاوائل، حتى لو فاز بوتاس او حصل على نقطه اضافيه مش بطاريه مش بطاريه حتى لو احتل المركز التاسع، لكن مع حصوله على نقطه اسرع لفه وبغض النظر عن صعود بوتاس الى اعلى درجه على لا المارش جديد، المارش معنا ركبته جديد، المارش من جيل شحن جبنا له الضوء. شكرا عماد. الأحوال الجوية مع الشارع الثاني إذا بتتشرج شرج النهي ولا خربانة غيرها. ابتداء من اليوم حتى الأحد الظهر. طقس السبت غائم جزئيا مع استقرار بدرجة الحرارة وتتساقط أمطار متفرقة تشتد غزارتها بالمناطق. خلص يلا أوكي يلا باي. بس سالي على المارش بكرة. بيروت سجل 26 درجة 11 بالأرز و20 بزحمة. الرطوبة مرتفعة وعم بتسجل 75%، اما البحر فهو نائش. طقس الايام اللي جاي على الشكل التالي:
نهار السبت غائم جزئيا 9 أمطار متفرقة بجميع المناطق بس تشتد غزارتها بالمناطق الشمالية. نهار الأحد قليل اليوم مع ارتفاع بسيط بدرجة الحرارة واحتمال تطلع الأمطار. أما نهار الاثنين والثلاثاء مش مع ارتفاع بسيط بدرجة الحرارة. هذه كانت أخبار الطقس للنشرة المسائية. بنات وين معهم؟ سلام. أنا شاطئة، شكرا للمتابعة. المزيد عبر صفحاتنا على تويتر، فيسبوك، انستغرام وtv.com. شكرا لحسن هذا المتابعة زيتون. وإلى اللقاء. خلاص كده. شالوا حتما ولتأكيد for joining us on CNN. I just drove here to the ministry and the roads I think this is a portion of what they were demanding. I think by the Prime Minister's resignation from government, I think part of their demands have been met. Well, we need to talk about what happens next. But you, just after he resigned, tweeted, and I quote, his resignation was necessary to avoid civil strife, whose danger we witnessed today in central Beirut. We are being told by protesters that the riot police just stood by as demonstrators screamed for help. You are the Interior Minister. What's your response to those accusations? You have two sides protesting if you want. What we saw yesterday was two sides protesting. Those peaceful protesters who were blocking the road. The other side were armed protesters who felt that their livelihood was being impacted by the roadblocks. Now, I'm not taking sides here. Like you, I've witnessed photos of baton-wielding, people basically trying to hit a woman. That is totally outrageous. And I personally condemn any kind of force used against any peaceful protesters. But sometimes, bad things happen. And I wish it didn't. The men provoking those peaceful protesters were chanting slogans hailing the two Shia leaders here, who, along with the president, hold and wield an extraordinary amount of power here. And that includes Hezbollah. Who were those counter-demonstrators? Obviously, هذا هو عندك they شجاعين own areas that ماشي are usually واتشارد controlled by Hezbollah or Amal. Whether they were directed to go there, I'm not sure. These were definitely supporters. But irrespective, beyond that, at the end of the day, this is a street against another street. Sort of, there's a huge polarization in this country. وفي السياسة فسرت الوزيرة ريا الحسن مصطلح الحكومة النظيفة ورأت أن من غير العدل جمع كل السياسيين في قارب واحد على الرغم من أحقيتهم في اتهام النخبة السياسية بالفساد والطائفية وبالعجز وعدم الكفاءة. Michel, the president, has today said that he wants to see a clean government going forward, and he has asked Saad Hariri to run a caretaker government until such a point as he can put together a new government and prime minister. What does he mean by clean government? I would believe he means that a government that does not have the stain of corruption. I would believe this is what he meant. Obviously, we heard the protesters accuse the political elite of corruption, of sectarianism, of ineffective and inefficient Are they right, by the way? Yeah, of course they're right. I think if you ask anybody on the street, everybody talks about the same thing.
With respect, you're part of that political elite. Of course, I am part of that political elite. If I may say so personally, lumping all the politicians in one vote is also a bit unfair, but that's neither here nor there. I don't think this is the issue. Should you have resigned, by the way? I mean, just out of interest. Maybe if things had protracted further, maybe I would have reached that conclusion, but of course I would have had to consult with the Prime Minister first. But definitely what we need is a clean government, if we can use that term. The protesters have set the bar very high for us, so we cannot anymore try to weasel our way out of that commitment. So tell me what's going on behind the scenes, because it really isn't clear at present. Who's speaking to who and what happens next? There's a constitutional process. Okay, so the president today took note of the Prime Minister's resignation, and he asked the government to be a caretaker government. What comes immediately should be the president asking for binding consultation as per the constitution with the parliamentary blocks. So once he announces that he will engage in these consultations, each of these parliamentary blocks will nominate a person. Whoever gets the majority will be appointed as Prime Minister. وصلت الرمزية على طريق القصر الجمهوري في بعبدة. إلى قصر بعبدة توجه عدد من المتظاهرين للضغط على رئيس الجمهورية عماد بن شرعون في المكان والزمان المناسبين. مع فهم التحول الجسدي